ايه المصلحه دي؟ هوبا، ده هتلاقي الصندوق ده معبي ايه حاجات. طب هنعمل ايه؟ طيب هنعمل هناخد ايه؟ الصندوق من غير ما يحس. طب يلا بينا. يلا ما خدش باله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الو يما، ما تقلقيش يما، اخر اوردر معايا واجي ادفع لك الايجار. لا يما مش هنترمي في الشارع، اخر اوردر معايا واجيلك. ماشي يما، سلام. يا رب كرمني في اللي جاي. ايه ده؟ الصندوق اللي في الشغل اتسرق، طب انا اعمل ايه؟ انا كده عفوت عايز ابيع التليفون ده ب 100 جنيه. 100 جنيه؟ 100 جنيه يا ابو 100 جنيه؟ ده 16 برو ماكس اخره معايا 20 جنيه وساعتين وعدوا عليا. يلا يا عم. عفروتو، انا جالك في مصلحه في ايه الجو. المصلحه يا اخويا؟ مصلحه ايه؟ معانا صندوق طلبات معبي شغل. معبي شغل؟ طب بقول لك انا لسه ما استفتحتش، اقسم بالله سيبولي هنا وساعتين وعدوا عليا. طب ماشي يا عفروتو، ساعتين وانا عدى عليك. ساعتين وعدوا عليا. ماشي يا عفروتو. يا رب قدرني على فعل الخير. خلاص يا اخويا، عدى وفات. مزيكا رجع لمكانه الاساسي، واللي هيجي على السكه هعامله ملياسي. اديني عرفتكم. يا عمو في ايه يا حبيبي؟ ما شفتش ناس هنا معديين بطلبات؟ معدين بطلبات ازاي؟ امال انت شغال ازاي؟ اكيد زمايلك يعني. لا يا عمو مش زمايلي، لا وده انا امي كده هنترمي في الشارع، مش هلحق ادفع الايجار. بالراحه بس بالراحه. انت في ايه اللي ضاع منك؟ بص يا عم، انا كنت قاعد بصلي عشان اجمع فلوس الايجار، لقيت الناس جم خدوا الطلبات بتاعتي ومشيوا. خدوا الحاجات بتاعتك انت اللي شغال بيها؟ وانت شغال عشان خاطر يعني بتدفع الايجار؟ عشان انا وامي هنترمي في الشارع النهارده اخر يوم لينا. لا ما تقلقش، مش هتترموا في الشارع ان شاء الله. بس انت عرفني، هو انت يعني كنت بتصلي ازاي؟ كنت بصلي في الشارع عادي وحاطط الطلبات جنبي. وهم خدوها؟ يا ما تقلقش، ثانيه واحده مزيكا هيقف معاك. ثانيه ماشي. واحده يا جعفر، احضر دلوقتي. بس ما تقلقش، طالما جعفر حضر ومزيكا هجيب لك حقك ورا دي. يعني انت يا هتجيب لي الطلبات؟ ثانيه واحده بس اعرف الناس دي فين. يا جعفر اعرف لي الناس دي فين بسرعه. الو يا ام احمد، انا معايا هنا حاجات كتير قوي من اللي انت بتحبيها، زيت وسكر وسمنه وكل اللي انت بتحبيه. يلا تعالي خدي الحاجات دي. بس انا عرفت فين مكان الراجل اللي معاه الحاجه بتاعتك. انت اللي ضايع منك صندوق طلبات فيه بضاعه، صح؟ ايوه. ما تقلقش انا بجد هجيبها انت لك. عرفت؟ ايوه عرفت. يا رب ما يرميك في دي يا رب. ما تقلقش، يلا بينا بقى يلا. عشان نروح نجيب الحاجه. ماشي. لا ده تكون مفكر ان انت جاي تاخد الحاجات دي يبقى بعينك. ده انا هدفع الحاجات دي من جيبي. ايوه جاي اخدها. عارف جاي اخدها ليه؟ عشان اللي باعها لك شمال، عشان هو جه اداها لواحد شمال، فهاجي اخدها عقابا ليك وهتدفع حقها من جيبك، وانا هبقى مبسوط. لان اللي انت شايفه بتاع طلبات دوت اتسرق منه الحاجه، واللي انت شايفه دوت شغال عشان خاطر امه تقعد في البيت ما تترميش في الشارع، والنهارده ميعاد الايجار بتاعهم، يقوم هو بيصلي يتسرق منه الحاجه وتيجي الواحد شمال زيك، لازم اجي وهاخد الحاجه ببلاش. طب بقول لك ايه، هديك الحاجه دي بس بشرط. ايه هو الشرط؟ اللي الناس تكتب لك في الكومنتات عنب وعصير مزيكا راجل اصيل. انت عارف ان كده مزيكا راجل اصيل، والحاجه هتروح للواد والناس هتكتب لك كده في كومنتات دلوقتي. اشوف الناس هتكتب كده ولا لا. انا عايزك تتفرج، انا عايز كل اللي بيحب مزيكا وبيقدره يكتب في الكومنتات عنب وعصير مزيكا راجل اصيل، عشان تثبتوا له ان انتوا بتحبوا مزيكا. طلعوا الفيديو ده اكسب له.